الله لا إله إلا هو الحي القيوم سبحانه لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه الله من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ما شاء الله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يا سلام الله سبحانه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا